اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة بالإيمان، اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة بالإيمان، واجعل نفوسنا منشرحة بالإسلام، وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، ووحد صفوفنا، ووحد صفوفنا، واجمع كلمتنا. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين، وفرج الهم عن المهمومين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين من المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اكفنا شر الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق، اللهم اكفنا شر الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.